اهلا وسهلا بكم في قناة ماتليبر. في هذه الحصة ان شاء الله غادي نكملوا اخر تمرين من هذه السلسلة التمارين. كنتمنى تكونوا كتستافدوا معنا من هذه الحصص اللي كنديروها في هذه القناة هذه. المهم اللي كيحس براسو كيستافد معنا يهبط ويكتبها ليا في تعليق، راني كنقرا جميع التعاليق. ونبداو على بركة الله. Soit E une expression telle que E égale 5x plus 3 tout au carré moins 4x au carré. Première question, développer et réduire l'expression E. دابا عندي واحد l'expression هاد التعبير E مكتوب على هاد الشكل هذا. السؤال رقم واحد، développer et réduire l'expression E. غادي نديفلوبيه وغادي نبسطو، إذا غادي نقوم بعملية النشر والتبسيط. On a E égale 5x plus 3 tout au carré moins 4x au carré. باش نديفلوبي هاد ليكسبريسيون هذا، اول ملاحظه مزيان كنلاحظ ان هاد ليكسبريسيون هذا غير هذا كيعتبر ايدونتيتي روماركابل اللي هي a plus b tout au carré، بحيث a égale 5x et b égale 3. donc égale 5x tout au carré plus 2 fois a اللي هي 5x fois b égale 3 plus b au carré اللي هي 3 au carré. ونكتب دابا ناقص 4x au carré. دونك غادي نكالكولي هاد ليكسبريسيون هذا. عندي 5x au carré اللي هي 25x au carré plus هنا 2 fois 5 égale 10 هي 30 x plus 3 au carré égale 9 moins 4 x au carré. متفقين؟ ونحسبو دابا التعبير هنا عندنا 25 x au carré. غادي نحسبو دابا هاد التعبير هذا مع هذا. 25 x au carré ناقص 4 x au carré هي شحال؟ هي 21 x au carré بلس هاد 30 اكس مكاينش مع من نحسبها، إذا غادي نكتبها هنا بلس 9. إذا هذا هو التعبير ديال أو فاش قمنا بالديفلوبمون إلى غيدويت. يعني شنو درنا هنا؟ نشرنا هو الأول، حنا قمنا بالنشر باش نشرنا هاد ليكسبريسيون هذا نشرناه بالمتطابقات الهامة. حنا قمنا بالنشر ديالو بالمتطابقات الهامة، ومن بعد قمنا بالاختزال ديال هاد بالتبسيط ديال هاد التعبير او. وندوزو للسؤال رقم 2. لا كيسيون 2 بغيت نمونطخي كون هاد ليكسبريسيون او كيتكتب على هاد الشكل هذا 3 فاكتور اكس بلس 1 فاكتور 7 اكس بلس 3. اذا عندي هاد ليكسبريسيون هذا، هاد التعبير هو عندي او كيتكتب على هاد الشكل. بغيت نبين ان هاد التعبير هذا نقدر نحولو لهاد الشكل. إذا كيفاش غادي نبينوها؟ خصني نمونطخي أن أو كتساوي هاد التعبير هذا. يلا تبع معايا كيفاش غادي نديرو ليها. قلنا أو هو هذا هو أو هو 5 إكس بلس 3 تو أو كاري موان 4 إكس أو كاري. هذا هو التعبير أو اللي عندي. يعني من غنطلق من هنا اش كتلاحظ ان هاد ليكسبريسيون هذا عباره عن تعميل. اذا شنو خصني ندير هاد او؟ خصني نقوم لا فاكتوريزاسيون ديالها. اذا كيفاش غادي نفاكتوريزي هاد ليكسبريسيون هذا؟ كتلاحظ ان هادي غادي نكتب على شكل المتطابقه الهامه الثالثه اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. تبع معايا باش تفهم مزيان. اذا 5 اكس بلس 3 او كاري غادي نخليها كما هي موان هاد الاو كاري راه غير ديال اكس. خصني نشوف شي طريقه باش نرجع هذا كامل او كاري. اذا غنكتبها بحال هكا هي 2 اكس تو او كاري، حيت هاد الكتابه راه كتساوي هادي. اذا شنو ولا عندي هنا؟ ولا عندي هنا ان كتبت على شكل ا او كاري موان بي
أو كاري، بحيث أ هو 5x بلس 3 و بي هو 12x. إذا شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي أ موان بي فاكتور ل أ بلس بي. بلاتي غادي باش نتفهم أكثر. هاهي ولات عندي على هاد الشكل هذا، هذا هو أ وهذا هو بي. إذا كتبت على شكل أ أو كاري موان بي أو كاري، بحيث أ هو 5x بلس 3 و بي هو 12x. صافي. إذا هي أ موان بي فاكتور ل أ بلس بي اللي هي 5x بلس 3، هذا هو أ. غادي دابا كتبت أ موان بي اللي هي 12x فاكتور ل أ اللي هي 5x بلس 3 بلس بي اللي هي 12x. إذا كتبتها على شكل المتطابقة الهامة الثالثة. دابا غادي نحسب. عندي 5x موان 12x هي 3x بلس 3 فاكتور 5x بلس 12x هي 7x. عندي هنا بلس 3. مزيان. إذا شنو غادي ندير؟ بديت كنقرب. شنو بديت كتلاحظ؟ أن هاد الإكسبرسيون بدا كيبان ليا على هاد الشكل، ولكن بقات لي غير واحد الطريقة بسيطة هنا، هي هاد 3 هادي نقدر نعمل بها، غير نعمل بها من هنا. إلا عملت ب 3 غتبقى عندي هنا إكس بلس، وهنا تبقى عندي 1، وغادي نكتب هاد 7 إكس بلس 3. فينالمون أو لقيتها، راني بينت أو كيتكتب على شكل 3 فاكتور إكس بلس 1 فاكتور 7x بلس 3. La question numéro 3. Calculer l'expression E pour x égale moins 2. دابا بغيت نحسب أنا E. خصني دابا نحسب هاد E هادي بحيث هاد x كيساوي ناقص 2. إذا هنا عندي 3 طرق. إما نحسب E بهاد التعبير هذا، غادي نعوض، خصني نعوض x نعوضها بناقص 2. إما نعوضها هنا حيت E كتساوي لي هذا وكتساوي بما أنني نشرتو كيساوي هذا، أو بطريقة التعميل راه كيساوي حتى هاد العدد. متفقين؟ إذا غنشوف اللي بسيط. غادي نخدم دابا أنا بهذا. غادي نحسب أو بحيث إكس كيساوي ناقص 2. تبع معاه. قلنا عندي أو شحال كيساوي؟ 3 فاكتور إكس بلس 1 فاكتور 7x بلس 3. دابا شنو غادي ندير هنا؟ غادي نقوم بعملية التعويض. غادي نعوض إكس بناقص 2. فيما عندي إكس غادي نحيدو وغادي نعوضو بناقص 2. غتولي عندي 3 فاكتور إكس قلنا غنعوضو بناقص 2 زائد 1. نفس الشيء هنا 7 مضروبة في إكس اللي هي ناقص 2 بلس 3. ونكالكيلو أن 3 على الضرب موان 2 بلس 1 إيكال موان 1 فوا. ونحسب دابا هاد ليكسبرسيون كامل. 7 فوا موان 2 هي موان 14 بلس 3 إيكال موان 11. ونحسب هنا 3 فوا موان 1 هي موان 3 فوا موان 11 إيكال موان 3 فوا موان 11. موان في موان هي البلوس، دونك 3 فوا موان 11 هي 33. دونك أو لقيناها كيساوي شحال؟ 33. إذا قمنا بتصحيح آخر تمرين من هاد السلسلة ديال ديفلوبمون إي لا فاكتوريزاسيون، وكنتمنى لكم حظ موفق للجميع.